سلام الغزالات ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وبالف خير يا ربي. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، غادي نشوفوا الجزء الثاني ديال مستلزمات ديال الدخول المدرسي. غنشوفوا ادوات جداد، مذكرات جداد وكذلك عروض جداد. بقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوا كاع هاد العروض هادو ونبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. اول حاجة غادي نبدا بها البنات هو هذا ال pack هذا اللي فيه الاقلام ديال الرصاص. هذا البنات راه فيه 12 قلم ديال الرصاص اسود HP، كيجي من la marque ستوديو وكيجي في الالوان مختلفه. يعني ال packaging ديال القلم ديال الرصاص كيجيو فيه الوان مختلفين كما كتشوفوا، كاين الاصفر، كاين l'orange وكاينين الوان اخرين. بالنسبة للثمن باش جا هذا القلم ديال الرصاص، جا بالثمن ديال 11.50 درهم، يعني تقريبا 12 درهم. العرض الثاني البنات اللي بغيت نشارك معكم هو هاد المذكرات هادو. البنات كما كتشوفوا راه كيجيو في واحد الشكل اللي très créatif، كاينين les modèles مختلفين، يعني تقدروا تختاروا اللي بغيتو. هادو البنات راهم مذكره وكذلك ورق ديال الملاحظات، كيجيو من Globox والثمن ديالهم جابتهم بثمن ديال 34.90 درهم، يعني تقريبا 35 درهم البنات، 700 ريال. بيم جابت كذلك هاد اللوحة ديال الرسم، كما كتشوفوا الشكل ديالو ولا اللون ديالو ابيض. هذا البنات فيه بزاف ديال les compartiments ولا les emplacements، تقريبا فيه 9. كيجي من la marque Arcor وكيجي بالثمن ديال 3.90 درهم، يعني 4 دراهم تقريبا، 80 ريال البنات. غادي تلقاو كذلك في les magasins ديال بيم هاد الاقلام هادو الملونة، هادو راه فيهم 12 لون ولا 12 couleur. هادو كيجيو حتى هما من la marque Arcor وكيجيو بالثمن ديال 24.90 درهم، يعني تقريبا 25 درهم، 500 ريال البنات. كاين البنات كذلك هاد الاقلام هادو ملونة كما كتشوفوا راه فيهم جميع الالوان، كيجيو في هاد ال packaging هذا ديالهم اللي باللون الازرق. ديما مع الاقلام الملونة البنات غادي نوريكم هاد الموديل هذا اللي كما كتشوفوا حتى هو هذا بالنسبة للاقلام الملونة. هذا البنات راه فيه تقريبا 12 couleur، كيجي من Globox وبالنسبة للثمن ديالو جايباه بيم بالثمن ديال 11.90 درهم، يعني 12 درهم تقريبا 240 ريال. وبالنسبة للوليدات اللي كيبغيو هكا يخليو عندهم des prises de notes ولا هكا يخليو عندهم وريقات صغار مكتوبين فيهم مثلا les prises de notes اللي كيكونوا مهمين بزاف، بيم جابت لكم هاد الورق هذا ديال الملاحظات، هذا اللي كاين في هاد البلاستيكه هذه. كما كتشوفوا راه كاينين الوان مختلفين، كاين الازرق، ال rose، كاين الخضر، كاين الاصفر، كاين l'orange، المهم تقريبا كاع الالوان كاينين هنايا. هاد الورق ديال الملاحظات كيجي من Globox، كيجي بالثمن ديال 8.90 درهم، يعني تقريبا 9 ديال الدراهم. كاين كذلك واحد الشكل اخر ديال الورق ديال الملاحظات، وهو هذا اللي كتشوفوه البنات في الكتالوج. هذا راه فيه 100 ورقة ولا 100 page، كيجي من une autre marque سميتها Le Dauphine. هذا البنات راه داير 4.90 درهم، يعني تقريبا 5 دراهم. العروض ديال اليوم سلاو البنات، كنتمنى ان هاد المستلزمات هادو اللي بارطاجيت معكم يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تخليو لي الاراء ديالكم في les commentaires. كذلك كنبغي نشكركم على المتابعة ديالكم، على نصائح ديالكم، وكنبغي نقول السيدات اللي كيشوفوا القناة لاول مرة ما تنساوش انكم تضغطوا على الزر ديال الاشتراك باش ديما يوصلكم الجديد ديال القناة، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.